انا سميتي بدر الدهباوي، وعندي خويا سميتو ابراهيم الدهباوي. سطا واحد تقول عز حليليفه، وقف معنا سيدنا بنا ب 45 دقيقه. ها هو الدواء ديال الخوادري هو هذا. وعندي الوالد مفوخ لي رجليه، خرج العروقه من رجليه، وانا العروقه مثلا من رجليا. هي دابا السبيطار بغا يديروا معايا حتى شي حل. ودارنا دار الوراثه، واحد السيد يقول لي مسعود راجل عمتي شرا الورث ديال عمامي عبد الحق السعديه مجيد محمد مات الله يرحمه، وعمتي تي مات الله يرحمها. واد مسعود هذا بيخرجنا من الدار حيت هو شاري الحق ديال الوراثه، وحنا ساكنين لتحت، وهي اصلا الدار مكتوبه لتحت، ما مكتوباش من الفوق، عندنا الدار دوزيام. وهاد السيد هذا بيخرجنا من الدار والله ياخذ فيه الحق، حنا باغيين ناخذوا حقنا. انا تنبيع ونشري في الطوبي، تنبيع الشكلاط، تنبيع كلينيكس والمسكه، هاي السلعه هازه معايا. تبيع اوعر شوكولا في العالم، تحيد السقفه والتخمام، خلود محمود، والخير ديما موجود. تقول لهم حديد دار راه جارنا راه ولد سباته مسكين كان غادي ويطيح، تلاقات مع لاله دلاله، قالت لي فين غادي؟ قال لها غادي نجيب النعاله، غادي وسط الطريق ويتلاقى مع كميشه وسط خنيشه، حال عليه حديد دار، قال لي شد دير هنا، قال لي كميشه ربات حديد مخنيشه، عطيني بنتك خميسه، داس المده حديد دان ولا مقدة فيها نحاس وفضه، داس اسحاق العطيطير صب عليه حديد دان بكل ما فيه عبار، غير تسرحوا به البهيم غاشي ميشين خميس زوج جميعه، شفر بيضه طاحت لي بيضه مخنشر قرعه الفقيه، شوف الدراري ما كلتهم فلوسهم على قلبوا بين الدوار لاله دلاله، وهي مشيت راه فيهم اسحاق العطيطير تلقاتو دات لي دارو وراس مالو. هذا هو الرزق نترزق به الله على قبل الوالديه، هذه موهبه ديال الله سبحانه وتعالى. صديقي العزيز اسيو يانيس حديد دنجك من الكيليز، شوف مزرعه خلود تحرقات، الشركه خدمات، منتصر بالعصير مات، واحد روغ شكريطينه تجي من الكراج على صنعاء مرسى، سلعه جديده ديال عيدو فريده. انا دابا باغي حقي انايا وحق خويا وحق والديا، ما باغي والو في الدنيا هذه. دابا خويا رجع ريفوري في 2004، واحد السيد كان كاري حزانه في الدريبه، انا ساكن حنا في دارنا وهو ساكن في الدريبه، جا شدو دخلوا الدار. خونا كان عنده كلب، دار لي الزغوب ديال الكلب في كاس دا الشراب، وخويا ما تيشرب ما والو، جا بخير من الغربه، ضرب عام ونص، عام برشلونه شهور مالاكا، دخل مع الدار. خويا داك النهار يتسطى، مبقاش تعرف والو، اثنين ثلاثه الاول دينا السو 30 مخينا برشيد مخينا السبيطارات، درنا ليه الحنه تبوع داك الشيء كان الزغوب ديال الكلب. ودابا خويا ولا مريض وانا اللي هاز دارنا، وجاب الله مكاري المواد خلصوا الموضوع وبيخرجونا من الدار. الله يرحم الوالدين المحسنين، شوفوا من حال الوالديه. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في قناتنا ما5 تيفي وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد، وزيارة موقعنا www.ma5tv.ma.